الحصة الرابعة غنهضرو فيها على الكلاسيفيكاسيون دي شارج. كلاسيفيكاسيون دي شارج هما اللي تيبينوا لينا الطريقة باش نحسبوا لي شارج كونسونطري. كاينين حالات سهلة وكاين حالات صعيبة. الحالات السهلة ملي كيكونوا لي شارج كونسونطري باينين هما اللي غنهضروا عليهم. اولا لي شارج كونسونطري نهضروا على المثال ديال بودر، كنشوفوه في الجنب ديالو، كنشوفوه من هنا هو البودر. فوق منها واحد البوطو مثلا فيه 20، هذا بوطو وهادي بودر. ان élément de béton armé كيكون horizontal. بوطو ان élément en béton armé كيكون vertical. هذا محطوط على هذا. دونك الا شفتو هنا لا سيرفاس صغيره بحال ان بوين كونسونطري، دونك هادي كتسمى شارج كونسونطري. تكونسونطرات في واحد الديستانس ولا واحد السيرفاس اللي صغيره. اون شارج ولا اون بوا نسميوها بي. نشوفو دابا لي شارج ريبارتي. لي شارج ريبارتي فيها ثلاثه الاشكال. شارج يونيفورميمون ريبارتي سور اون سيرفاس، بحال مثلا ليكزامبل ديال لا دار، نشوفوها 3 دي. دونك هادي هي لا دار. الا جينا نشوفو هاد لا دار غتكون نفس لي ديمونسيون وعندها نفس ليبيسور، هذا هو اللي كيتسمى ليبيسور. دونك غيكون عندها نفس لي شارج. سي بون. دونك لا بارتي اللي هازه هنا في اي نقطه فين حطيتيها تشوف لا شارج ديالها تلقاها نفسها اللي حداها ايتترا، يعني كلها تقريبا عندها نفس لي شارج. كانت 10 كيلو نيوتن باغ متر كاري، لا شارج كتفرق على لا دار كامله. شارج يونيفورميمون ريبارتي سور اون لونغور. لا سيرفاس غالبا يكونوا لي دال لي بلونشي ايتترا. لا لونغور فين كنلقاوها في البودر كيكون عنده نفس ليبيسور. لي شارج اللي نازلين فيه يكونوا ريبارتي. ما منزلاش عليه شي اون بوا ديال واحد البوطو اللي كيكون كونسونطري. دونك هذا اون شارج لي ريبارتي. الا كانوا لي شارج ريبارتي كنسميوهم هادو كيو. لي شارج ريبارتي كيو هاد كيتقسموا بيناتهم وملي كيتجمعوا كيوليو كونسونطري كيتسمى بي لو بوا كونسونطري ولا اون شارج كونسونطري. لا سيرفاس دونك لا لونغور فوا لا لارجور. هنا كيعطينا فقط لا لونغور اللي ال كبيره. شارج ريبارتي كيلكون كتبوها. دونك شارج ريبارتي quelconque. Quelconque ça veut dire des formes différentes. دونك هنا هضرنا على البيسور بحال البيسور هنا كما مشيتي كتلقى نفس لا فورم، ولكن هنا غتلقى بليزيور فورم. نبداو بالاولى اللي هي تريونغولير. شوفوا هاد لابوطر كيف دايره، شوفوا هاد لابوطر كيف دايره سي فورم دان تريونغل. شوفوا هنا لي شارج كيو كبيره كاينه في هاد لو بوين، وكاينه كيو زيرو اللي كتساوي زيرو. دونك ما كايناش في هاد القنت هادي. دونك كاينه كيو ان الكبيره وكاين كيو زيرو اللي ما كايناش فيها، وكاينين دي كيو هنا كيو زيرو ان كيو زيرو دو كيكونوا ريبارتي كيلكونك ماشي بحال ياك. هادي ماشي قد هادي ماشي قد هادي ماشي قد هادي. باش نوازنوها هاد البودر ممكن هنا نشدوها غير النص نديرو مثلا بوطو توازن، تقدر تبقى توازنه. هنا فين بغيتي تشد التوازن ديالها، دونك هاد الجهه كيكون الوزن ديالها لا شارج ديالها ثقيله. دونك الا بغينا نحسبو لا شارج ديالها ما نحسبوش من الوسط، نحسبوه من ان تيير ديالو. ان تيير ديالو اللي على اليمين الجهه الثقيله. دونك الا كان بغينا ان تيير نشوفو ال هنا لا لونغور ديالها، نشوفو الان تيير ديالو. دونك هنا نقسموه على 3 حيت ما نقدروش نحسبو بوحده، حيت بحال الا بغينا هنا نحسبو هاد لا شارج في اي بلاصه غيكونوا بحال ولكن هنا لا. خصنا نقلبو على وحده. الوحده فين كاينه غتكون هنا
هي كيو كبيرة. لا شارج اللي غنخدمو بها في الحساب باش نلقاو دوطخ شوز. دونك الا بغينا نخرجو كيو اللي غنخدمو بها، دونك لا شارج كيو كتساوي كيو ان فوا ال سور دو. الا بغينا مثلا نحسبوها بارابور ا وكاينه اون اوتر ديستانس اللي هي بي، بغينا نحسبو ا دو تيير، يعني ها واحد ها جوج ديال ال. بغيتي تخرج بي شحال بقات من ال هي ان تيير. دابا نمشيو اون اوتر فورم كيتسمى ترابيزويدال. الكيو ديالو ما تكونش ريبارتي يونيفورميمون، مختلفين، خاصنا شي واحد اللي نخدمو. دونك نسميو هذا اللي كبير فيهم كنسميو كي ان، اللي صغير فيهم غنسميو مثلا كي زيرو، ونسميو هادي لا ديستانس ال. الا بغينا نجمعو هادي شارج كاملين بغينا نكونسونطريهم يكون متوازن، فين نحطوه هنا كيفما درنا في تريونغولار، نحطوه هنا باش نجمعو واحد اللي نخدمو فيه كاملين، اللي هو نسميو كونسونطري. لا شارج اللي نخدمو عليه كون كيو ايكال نجمعو كيو ان مع كيو زيرو باش يعطينا اش؟ باش يعطينا لا مويان ديالهم بجوج. دونك لو بغينا المويان ديال بين كيو ان و كيو زيرو شنو غنديرو؟ نجمعو كيو ان بلس كيو زيرو نقسموهم على جوج باش يعطينا لا مويان ونضربوها فياش؟ في ال. هادي القاعدة باش نلقاو كيو اللي غنخدمو بها كوم شارج. الا قسمناهم هادو دونك هادي نعتبروها اون ديستانس اللي كتسمى ا، وهادي اون ديستانس اللي كتسمى بي، ياك بارابور ا كيو كبيرة و بارابور ا كيو زيرو كيو ان. دونك هاد لا ديستانس ا دونك كتساوي كيو زيرو بلس دو فوا كيو ان ديفيزي بار كيو زيرو بلس Q1 multiplié par L sur 3 multiplié par L sur 3. B égale 2 fois Q0 plus Q1 divisé par Q0 plus Q1 multiplié par L sur 3. donc هادو لي الحفظ. لا بغينا نخدمو Q هنا وبغينا نجبدو Q كبيرة هنا، يعني غتكون Q وسط باش التوازن ديالها. دونك غناخدو Q وحدة فما مشيتي تلقاها نفس كيو ونضربوها في ال. دونك القواعد اللي نعقلو عليهم، الا بغينا لا شارج ديال ريكتانغل دونك ها لا شارج كيو غنجمعوها نخدمو بها وحده. عندنا كنخدمو غير لو بوين واحد اللي هي كونسونطري، ولكن هنا منقدروش نتغير بارتي، دونك نختارو وحده اللي كتوازن هداك لافورم. هنا كيو جات في الاو ميليو غنديرو هاد القاعده باش نخرجو كيو كبير. في التريونغولار غنخرجو هاد كيو. بالنسبة للترابيزويدال كيو كون كيو باش نخدموها باش نخرجوها القاعدة ديالها هي هادي كيو زيرو بلس كيو ان سور دو فوا ال. دونك هادو يتحفظو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان الدرس. اللي عنده شي تساؤل مرحبا يكتبوا لي في الكومونتير، واللي دخل اول مرة